وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الأنبياء في الآية 7 منها و8 و9: وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. يرد الله سبحانه وتعالى بهذا قول المشركين وما يزعمونه من أن الرجل الآدمي لا يصلح أن يكون نبياً ولا رسولا، وإنما كان الذي ينبغي أن يبعث الله ملائكة. يقولون لبعض مسرين النجوى هل هذا إلا بشر مثلكم، عن النبي صلى الله عليه وسلم. يرد الله سبحانه وتعالى بما يعلمونه عليهم، وذلك أنهم آمنوا بالأنبياء السابقين ويزعمون أنهم على دين إبراهيم عليه السلام ودين إسماعيل. يقول الله سبحانه وتعالى وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فهم رجال لكن لهم وصف زائد، وذلك أنهم يوحى إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. هل أهل الكتاب يزعمون ما تزعمون من أن الأنبياء والرسل ليسوا رجالا، ليسوا من بني آدم؟ قال الله حكاية عن الرسل أجمعين وما جعلناهم، أي الرسل، جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. فقول الله سبحانه وتعالى وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام، لهم أجساد كأجسادنا ويأكلون مما نأكل ويعتريهم ما يعتري بني آدم من التعب والرهق والأمراض والنسيان وما شابه ذلك، لكن هذه الأشياء لا تمس برسالتهم. قوله جسداً، لو قال الله سبحانه وتعالى وما جعلناهم لا يأكلون الطعام لتم الكلام، لكنه قال وما جعلناهم جسداً لا يأكلون الطعام. فكلمة جسداً تدل على الدم واللحم والعظم المعهود الذي لا روح فيه. وهذا قول بعض أهل التفسير في مثل قول الله تعالى فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار. قال بعض أهل التفسير منهم جلال الدين السيوطي جلال الدين المحلي أن قوله عجلا جسدا أي دما ولحما، أن السامري حين ألقى القبضة
التي قبضها من أثر الرسول انقلب هذا إلى لحما ودما وعظما وتحرك. العجل الذي عبدته بنو إسرائيل من بعد موسى. هذا قول، لكنه قول فيه نظر، لأن الله سبحانه وتعالى حكى عن موسى عليه السلام أنه حرق هذا العجل ونسفه في اليم نسفه. وذكر بعض السلف أن ذلك كان بالمبارد، ينشرون هذا الجسد، وذلك لا يكون في دم ولحم. ولكن فائدة كلمة جسدا في مثل هذا السياق وتلك أن هذا الجسد خاليا من الروح. فقول الله سبحانه وتعالى عجلا جسدا له خوار، لو قال عجلا له خوار لتبادر إلى الذهن أنه عجل ذو لحم ودم، فأخرج لهم عجلا. هذا المعهود، أن العجل من دم ولحم له خوار، والخوار هو صوت العجل. لكنه لما قال عجلا جسدا تبادر إلى الذهن أمران. الأمر الأول أنه كان خاليا من الروح وعلى هيئة العجل وليس عجلا. الأمر الثاني أن هذا العجل صوره السامري تصويرا مصمما عجيبا، حتى أن الإنسان ينظر إلى هذا العجل الجسد فيراه مجسما ويرى له من الصفات ما لصفات العجول. وله خوار. يقول مجاهد بن جبر طالب ابن عباس من مدرسة أهل مكة في التفسير، قال رحمه الله تعالى له خرق في دبره وخرق في فمه، فإذا دخل الهواء خرج له صوت خوار كصوت العجول، كصوت الأبقار، ولم يكن من الدم واللحم، وإنما جاء هذا عن بعض بني إسرائيل. قوله سبحانه وتعالى هنا وما جعلناهم جسدا، أي لا روح فيهم ولا يحتاجون إلى الطعام ولا يحتاجون إلى الشراب ولا يحتاجون إلى ما يحتاج إليه بنو آدم، لا يأكلون الطعام، بل كانوا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق ويتزوجون النساء ولهم بنين وبنات ويأتون من عائلات، وهكذا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. هذا يدل على أن جميع الأنبياء على سطح الأرض حين بعثة النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن أحد منهم على قيد الحياة، وإنما الذي ثبت له الحياة إلى قيام الساعة أو إلى آخر الزمان نقول بالأحرى هو عيسى بن مريم عليه السلام. وقد جاء في الصحيحين وغيرهما في حديث أبي ذر وأنس وأبي موسى وغيرهم، وحديث متواتر في إسراء رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعراجه أنه رأى عيسى بن مريم في السماء الثانية عليه السلام ينتظر النزول مرة أخرى قرب آخر الزمان، قرب الساعة،
لإقامة شريعة النبي صلى الله عليه وسلم والسير على دربه. وما نسمعه في بعض قصص الأنبياء وفي بعض الكتب المشبوهة والتي لا تمت إلى كتب العلم ولا إلى العلماء بصلة كبيرة، من أن 2 في الأرض و2 في السماء، أما اللذان في الأرض فهما إلياس والخضر، واللذان في السماء عيسى وإدريس، فهذه خرافة ليست صحيحة. والأحاديث في جميع الأحاديث التي عن حياة الخضر وأنه باق في الأرض مكذوبة مختلقة، كما ذكر ابن القيم رحمه الله في المنار المنيف. ورد على ذلك البخاري رحمه الله وغيره. فما في الخضر، كنا نسمع أيضا ونحن صغار والناس يقصون علينا أن الخضر يسير ويسيح في الأرض ويأتي على قوم يحتاجون إلى مساعدة، رفع غرض أو مش عارف إيش، فبيجي بيساعدهم وبيختفي وهكذا. فأين كان الخضر عليه السلام من مبايعة النبي صلى الله عليه وسلم؟ أين كان من نصرة المسلمين في بدر وأحد والغزوات؟ أين كان الخضر من الوفود التي جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أين هو من اتباع شريعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ وقد قال عليه الصلاة والسلام في حديث عمر وجابر عند الإمام أحمد بأسانيد حسنة: والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا ما وسعه إلا أن يتبعني. فأين هو من هذا الخبر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لم يخلد ولم يكتب لأحد من الرسل الخلد، ولم يكن ليحيل الناس على أهل الكتاب، وثم أنبياء موجودون في الأرض يحيلهم إليهم، وليس بعد النبي صلى الله عليه وسلم نبي. فهذه مسألة لا بد أن نتفطن لها، وهذه الخرافات لا يمكن لنا أن نصدق بها أن الخضر عليه السلام ما زال حيا وما زال يسيح في الأرض وإلى آخره. هذه خرافة، وهي موجودة بكثرة في كتب الرافضة الكذبة وما شاكل ذلك من الكتب المشبوهة. قد تجدها في بعض كتب التفسير التي لا يعتني أصحابها بالرواية والحفظ، ولكنها روايات اتفق أهل العلم على وضعها واختلاقها، أنها مختلقة موضوعة على رسول الله صلى الله عليه وسلم مكذوبة، كما جاء ذلك عن شيخ الإسلام، وجاء ذلك عن ابن القيم، وجاء ذلك عن البخاري والإمام أحمد بن حنبل وغيرهم من الحفاظ الكبار. Allah subhanahu wa ta'ala mentions here in the 7th, 8th, and 9th verses of Surah Al-Anbiya. He says that which translates to, and we have never sent before you, speaking to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, messengers except men who we would send revelation to. And if you do not know, then ask the people of knowledge. The people of knowledge here meaning the people of the books, Torah wal Injil, Zabur, the Christians, the Jews, who were known for their scholarship in the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
and not only known for their scholarship, but the mushrikeen of Mecca, the idolaters of Mecca, would often consult the Jews of Medina and elsewhere with regards to religious issues. So, for instance, the people of Mecca, prior to the Prophet ﷺ, used to fast the day of Ashura. This was something that they did in Mecca. Why did they do that? Well, there's a couple of reasons. Some of the scholars mention that this was part of the religion of Ibrahim alayhi salam that was remnant amongst them. Others mention that the people of Mecca felt that they had committed a major collective sin, and they wished to do something to appease Allah, to kind of rectify this sin that they had committed. And so they had asked some of the Jews of Medina with regards to a worship that Allah subhanahu wa ta'ala loves, and they informed them of the day of Ashura. Though this seems to be the weaker opinion, it is an opinion and a valid opinion of some historians of Islam. Point being here is that Allah subhanahu wa ta'ala referenced the Prophet sallallahu alaihi wasallam and all of the prophets that came before him in the previous books and his previous revelations. Allah subhanahu wa ta'ala said, and these men that we have sent revelation to, they were not unique in their anatomic sense. They were human beings. They ate food, they drank water, they walked amongst people, they had necessities as people do. They suffered from tiredness and sleep and the things that people, human beings, have as part of their nature. As well, they are susceptible to illness as people are susceptible, etc. Allah subhanahu wa ta'ala said, and we have not made them just empty vessels, empty bodies that do not need to eat food or be nourished, nor did we give them everlasting life. Meaning, they all were taken by death as human beings are. There's no difference in that sense. There may be a difference in the manner of death and the experience of death, obviously. However, death in the general sense is something that is common, is a commonality between all human beings. Good and bad people, prophets and martyrs and wicked people, all of them have the commonality of death, the commonality of the need for nourishment, for food, for drink, the commonality of susceptibility to illness and tiredness and exhaustion and sleep, etc. There are some stories floating around in which it's mentioned that Al-Khadr alayhi salam is still roaming the earth after all of these years, and that he comes and goes and meets people, and people, kind of narrate all of these strange narrations that this man came and he told us 1, 2, 3, and he helped us with our horse, or he helped us with our boat, and then he went on his way, or he helped us in this battle, or these stories are all suspect. These stories are all incorrect, and any narration having to do with the continuing life of Al-Khadr, which are ascribed to the Prophet ﷺ, are all fabrications. The Prophet ﷺ never said this authentically anywhere. And if Al-Khadr was still alive, he would be expected to come to the Prophet ﷺ.
He would be expected to make Hajj. He would be expected to pledge allegiance to the Prophet ﷺ during his time. He would be expected to come and follow the Prophet Muhammad's religion and be with him and with his companions rather than roaming all over the world, not really teaching anybody anything about Allah and just kind of running around running small errands for people. This is kind of silly when we say it like that, but that is what it boils down to. قال الله ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. قال الله ثم صدقناهم الوعد. فرق في اللغة بين الوعد والإيعاد أو الوعد والوعيد. الوعيد هو ما يكون من الشر المستقبل، وأما الوعد فيكون في الخير. وكذلك الوعد لا يجوز إخلافه لذي المروءة. أما الوعيد فمخالفة الوعيد من المروءة ومن الرحمة. يعني مثلا وعد الله كذا وكذا، لا يخلف الله وعده، لكن ما في لا يخلف الله وعيده. لذلك نجد آيات أحاديث تدل على الوعيد العظيم لمن فعل كذا وكذا. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. كيف يخلد فيها وهو مسلم؟ من الآراء في ذلك للعلماء، وهو قول قوي، أن هذا جزاءه، لكن لكونه مسلما فإن الله سبحانه وتعالى يخرجه ولو بعد حين. وقيل بل يخلف الله وعيده، وهذا من الرحمة والكرم والكرامة. وأنشد بعضهم أبياتا من كلام العرب في ذلك والتفرقة بين الوعد والوعيد. فقول الله سبحانه وتعالى ثم صدقناهم الوعد، هذا لا يخلف، وهذا أيضا يدل على أن الله سبحانه وتعالى وعد بالخير. فماذا وعد الله الرسل؟ وعدهم بالنصر، وعدهم بالنجاة. فالوعد هنا ثم صدقناهم الوعد أي بإتمام دعوتهم وبإنجائهم. الرسل نجوا، لم ينج جميع الأنبياء، بل بعضهم قتلهم قومهم كما ذكر في يحيى وزكريا لكن الرسل الذين يأتون إلى قوم مخالفين في أصل الشريعة وأمروا بدعوتهم، ثم كانت المشادة بينهم، فإن الله إما أن ينجيهم وإما أن يجعل أقوامهم يؤمنون. قد من الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بأن أسلم قومه، ونجى الله نوحا عليه السلام. وقال الله سبحانه وتعالى ونصرناه من القوم. نصرناه من القوم ولا نصرناه على القوم؟ هل الصحيح أن يقال نصرناه من كذا؟
ولا نصرناه على كذا؟ احنا المعهود عنا ونصرناه على القوم الذين كذبوا بآياتنا، لكن لم يقل هذا، بل قال ونصرناه من القوم الذين كذبوا. فما السر في ذلك؟ هذا يسمى عند العلماء، علماء اللغة، تضمينا. والتضمين هو جعل فعل مكان فعل آخر يدل على الفعل المحذوف الأداة، وذلك لتضمين معنى مع معنى دون إعادة الجملة. وهذا الراجح، وهذا الذي ذهب إليه سيبويه في كتابه الكتاب وغيره من علماء البصرة. فأصل الكلام ونجيناه من القوم، لكن لئلا يظن الظان أنه نجاه مع الهزيمة، قد يكون انهزم ونجا، لا، نصره الله على القوم ونجاه من القوم. هذا اسمه تضمين، وهذا في القرآن كثيرا كثيرا. الصحيح أن الحروف لا تتناوب. مش ممكن تقول كتبت على القلم وتريد كتبت بالقلم، لأن المعنى يتغير، والحرف لا يأخذ معناه إلا من الفعل أو من الكلام. فلا يمكن أن يكون من بمعنى في، وفي بمعنى من، أو في بمعنى على. هذا قول ضعيف، قول الكوفيين من أهل اللغة، وهو قول ضعيف. بل هذا يسمى عند العلماء تضمين. التضمين هو تضمين فعل مكان فعل، ويدل الحرف على حذف الفعل وعلى معنى الفعل المحذوف. فنأخذ مثل: ونصرناه من القوم، يعني نصرناه على القوم ونجيناه من القوم. فهنا ضمن فعلين في محل واحد لئلا تعاد الجملة ويكثر الكلام. وكذلك فرعون ذكر أنه ولأصلبنكم في جذوع النخل. كيف في جذوع النخل؟ يعني على جذوع النخل، يعني سيصلبهم في جذوع النخل. وعلمنا أنه دق أيديهم بمسامير أدخل بعض لحومهم داخل هذه الأخشاب، لأنه قال في ولأصلبنكم في جذوع النخل. والأمثلة على ذلك كثيرة جدا في القرآن، كثيرة. وكذلك مثل قوله سبحانه وتعالى: ليفتنونك عن الذي. عن، المفروض الفتنة في، يفتنوك في كذا وكذا، لكن عن بمعنى ليفتنوك ليجعلوك تتجاوز ما أوحي إليك، فيكون عن هنا للمجاوزة. والأمثلة على ذلك كثيرة. على كل حال، الوعد هنا: فأنجيناهم ومن نشاء ممن آمنوا معهم وأهلكنا المسرفين. المسرفون هم الذين أسرفوا في العصيان. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. ذكركم هنا بمعنى شرفكم، فيه شرفكم. الذكر بمعنى الذكر بين الناس. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم، أي شرفكم وعزكم بين الناس. أفلا تعقلون. Allah subhanahu wa ta'ala says regarding these messengers, these prophets,
And we did not give to any of them everlasting life. After we sent them, we made true on our promises to them. Our promises, meaning Allah subhanahu wa ta'ala promised them many things, and the chief of those things, that they would be spared and saved from the wrath of their people. There's a difference between prophets and messengers. And the word messenger in the diction of the Quran is far more specific than the word prophet. Because every messenger is a prophet. But not every prophet is a messenger. A messenger is an additional virtue, an additional trait that not all prophets have. There is a narration in Musnad al-Imam Ahmad in which it was mentioned that the Prophet ﷺ was asked, how many prophets were there? And he said, 124,000. How many messengers? 315. This narration, though it has been criticized by some scholars of hadith, the spirit of its meaning is correct. And that is that messengers are far less numerous than prophets. So what is the difference between a prophet and a messenger? A prophet and a messenger both have revelation come to them from Allah subhanahu wa ta'ala. However, a messenger is given a message, given revelation by Allah, and commanded to deliver that revelation to a people who are fundamentally opposed to it. Meaning a messenger is not sent to a people who are already Muslim, or already upon the religion of their previous messenger. Prophets are sent for that task. Messengers are sent to a people who are fundamentally opposed to that message. Messengers are sent to idolaters. Messengers are sent to people who are disbelievers, no longer upon the religion of their respective messenger or prophet. However, prophets may have been sent to, just as prophets, not as messengers, to people who were in accordance with the generality of their messenger's religion, though they may have strayed or the religion needs to be revived. Some scholars mention that a prophet is upon the legislation of the messenger that precedes him. This is one opinion. If we look at Musa alayhi salam, he was a messenger. If we look at Dawood alayhi salam, Zakaria, Yahya, these were prophets. The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said in Sahih Muslim, كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي. He said Bani Israel was constantly interwoven with prophethood. And the prophets were the ones who would teach and keep on the legacy of the messenger that preceded them. Every time a prophet would pass away, another prophet would be appointed. We see here in the dua of Zakaria, this is very clear. In Surah Maryam, Zakaria alayhi salam is making and praying to Allah subhanahu wa ta'ala
for a son that would take his place after he passes away at his old age, and he was given Yahya alayhi salam. These are prophets. Prophets are subject to harm from their people, and sometimes even they are killed by their people. Messengers, however, are not killed. Messengers are protected by Allah subhanahu wa ta'ala, and they see their message through. Their people will either become Muslim or they will be delivered by Allah, and their antagonists will be destroyed. As is in the case with the majority of messengers, though we do have instances such as the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yunus alayhi salam. These are messengers whom their people became Muslim, for the most part. But we have other messengers like Ibrahim, like Lut, like Nuh, like Hud and Salih and Shu'aib. None of these people became Muslim. They were Muslim, they were believers. Some, very few of their people became Muslim, but the majority of their people remained in disbelief. As Allah subhanahu wa ta'ala says, وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ. فهذا خاص هذا الوصف ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين يختص بالرسل دون الأنبياء. فكل رسول نبي وليس كل نبي رسولا، والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.